السلام عليكم الحباب، كي راكم؟ ان شاء الله راكم بخير la famille، صحتكم ان شاء الله كامل لاباس عليكم. كيما عودتكم على قناتي Cuisine نعيم، اليوم جيت ن partager معكم كيكة ال fraisier مع les verrines. صدقوني ديقه في البنه، هذا وش اللي رمضان، حاجة تبرد على القلب والخاطر. Alors ما راحش تشتكم حبوباتي حبابي. وقبل ما نبدا ما تنساوش تخلوا لي j'aime، abonnez، بارطاجوا لي هذا الفيديو مع الحباب هكا بتكبر القناة تاعي. ودروك راح نبداو مباشرة في طريقة تحضير الجينواز. عندي هاد السكر البني، alors انا خدمت به عجبني. عندي la vanille liquide، وحدة خميرة كيميائية ووحدة la vanille، يعني راح ندير poudre و liquide، وربعة بيض، bien sûr الفارينة. ودروك راح نبداو على بركة الله. راح نكيب بالكاس جماعة، إذا ما عندكمش الميزان يعني غير بالكاس وكيلو. ندير 120 سكر بني و120 فرينة. جماعة السكر تنجمو ديرو عادي، alors انا عجبني هذا البني استخدمته، يعني اللي متوفر عندكم في الدار. Voilà، ودروك راح ندير الفرينة 120. كيما راكم تشوفوا الكاس ماهاش معمر غاية السكر، ناقص منه زوج مغارف كبار، وهذا الكاس يديلي 220 مليلتر. ودروك نكيل الفرينة، ندير 120 غرام، نزيد نقص شوية. Voilà، ودروك نبدا نخلط البيض، نضربو، ندير 4 بيض كيما راكم تشوفوا. Même فرينه راه ناقص منها زوج مغارف كبار جماعة. وندير شوية بيض عفوا شوية ملح بلا ما ننسى، ونضرب البيض غاية حتى يتضاعف الحجم تاعو و même يتغير اللون يولينا blanc. Voilà، نضرب bien ونضيف السكر تدريجيا كيما راكم تشوفوا. نضيف 3 خطرات في ضربه، après نضرب ونزيد تاني السكر حتى نكمل الكاس. Voilà، نضرب bien. راه بدا يتضاعف الحجم نتاعو جماعة، même la couleur ولات في ال jaune كيما راكم تشوفوا، رايح ال blanc parce que السكر marron bien sûr. سرحت الفيديو ما بغيتش نكوبي جماعة، راه بدا يتضاعف، شوفوا معايا. ولات ال couleur تاعو blanc. Voilà، même تضاعف تاني. ودروك نضيف الفرينة عفوا la vanille كيس مع شوية تاني la vanille liquide وكيس خميرة كيميائية، نصفيه. Après نضيف الفرينة، نخلط من الفوق لتحت باه ما يهبطلناش يعني الخليط. Voilà، تنجمو تاني تضربوه يا جماعة، اذا تخافوا الخليط يهبط لكم ضربوه يبقى كيما راه. Alors راني دايرة الجينواز من قبل، ضربت يعني الخليط ماشي ب spatule خلط. ودروك راح نفرغ الخليط تاعنا في سنيوه عليها papier cuisson هكا باه ما تلصقناش ال génoise. Après نمشيها كامل ب spatule، مهم عفسه تكون يعني مسطحة ما يهمش سوا مغرف، المهم ونحاول نمشيها كامل بهالطريقة كيما راكم تشوفوا. من بعد نضرب السنيوه تاعنا على ال potager هكا باه نضمن باللي الخليط تاعنا تمشى كامل. شوفوا معايا هاي ليكم الطريقة. ومن بعد تاني. العفسة التالية راح نجيب ال cure-dent، ندير خطوط من الفوق، يعني بالطول وبالعرض بهالطريقة هكا، يعني ما راحش تجي جينواز جهة طالعه وجهه مهوده. و bien sûr راني نشعل ال four من الفوق ومن تحت على درجه 180. ودروك راح نطيبها ونروحو نوجدو ال fraise تاعنا. كيما راكم تشوفوا، عندي كمية من ال fraise، نص قطعته بالطول رقاق ماشي خشان، ونص قطعته des morceaux، درتو في الطاوه. راح نضيف عليه زوج مغارف كبار سكر ونديرو فوق النار يغلي. après نضيف عليه شوية عطر الفراوله او arôme. غير يوصل هاد المرحلة نطفي عليه. شوفوا معايا هنا، نطفي عليه. après نديرو على الجهة ونخلي الطاوه كيما راهي. يعني هذاك ال fraise نضيف عليه نص كاس سكر، كاس ماء، وبقى لي شوية سكر نضيف فيه شوية ماء، يعني نقي الكاس تاعنا ونديرو فوق النار يغلي 10 دقائق. après نطفي عليه. يعني الشربات اذا كون باغينها، عفوا، تكون حلوه، ديروا كاس ماء في كاس سكر. voilà، هاي ليكم الجينواز راهي طابت لنا، ماشي جهة طالعه وجهه مهوده. après نجيب serviette ونقلب الجينواز تاعنا ونقلع papier cuisson. هاي ليكم، يعني كلشي واضح، غير انا نبغي نهضر، راكم حفظتوا العقليه. après نجيب cerceau، يعني انا خيرت نديرو دائري، نتوما تنجمو ديروا قلب ولا ديروا قلب حنا نقولوا، ولا ديروا تاني carré، يعني يبقى لكم الاختيار. ونجيب السكين او الخدمي ونقطعو بهالطريقه، يعني من الداخل ونقطع. شوفوا معايا، voilà. وهادوك البقايا اللي بقاو لي، يعني الزوائد، راح كامل نديرهم في les verrines. جاوني ستة لي يعني في الكؤوس، قطع لي كمية ما شاء الله. voilà، ونزيد تاني نلبق هاد اللي بقاو لي، ونزيد تاني نعبر يعني جهة واحدة أخرى ونشكلها دائرة. يعني راح ندير زوج دوائر او زوج جينواز او طبقات زوج، ما عرفتش كيفاه نشرح. يعني ندير la crème diplomate، après نضيف الجينواز، ودوك تشوفوا الطريقه. جماعه، crème diplomate راني دايرتها في الكرواسون، ادخلوا وشوفوها. و même راح نخليكم الوصفة في صندوق الوصف هكا باه تشوفوا الطريقه. يعني الفيديو جا بزاف طويل، راه 14 دقيقه، على بها ما بغيتش نزيد ن partager معكم هكا باه ما تكرهوش. شوفوا معايا، هاي لكم الجينواز اللي بقات، راني فتت فيها وراح نديرها في les verrines على جهه. هاي لكم crème diplomate، شوفوا معايا، جات ما شاء الله. راح نديرها في la poche jetable كيما راكم تشوفوا، ونجيب ال cerceau ندير عليه l'assiette من تحت. après ندير الجينواز بهالطريقة ونشربها bien. يعني هاد الجينواز جات ما شاء الله مشربه حتى للقلب، يعني كيما راكم تشوفوا راني نشرب فيها غاية قدامكم، ما نبغيهاش تكون ناشفه. voilà، après نجيب ال fraise، يعني نقلبو بهذه الطريقة كيما راكم تشوفوا وندورو كامل على ال cerceau. يعني الفيديو واضح، شوفوا معايا. هاي ليكم كمل كامل fraise تاعنا بهالطريقة. après نجيب crème diplomate ونفوتها كامل على ال fraise هكا باه ما يطيحناش، يعني يحكم بلاصتو. شوفوا معايا بهالطريقة، يعني صدقوني هاد الطريقة ما شتتكم ليه ليه توجدوها، ومليحة رمضان سهراتكم تجي ما شاء الله. نزيد تاني، ما قدتنيش. voilà، après نجيب spatule نحاول كامل نسويها على ال cerceau بهالطريقة. يعني الطريقة تاعي راهي واضحة، غير انا نبغي نهضر. voilà، من بعد نجيب ال fraise، هاي ليكم اللي كنت déjà طيبتو. وندير الجينواز ونشرب غاية كيما قلت لكم، نشربها مليح بالشربات. voilà. من بعد نجيب crème diplomate نديرها من الفوق بهاد الطريقة. Voilà نسويها كامل ب spatule. ونخليها تبرد، من بعد نزينها من فوق. خليها حوالي 20 دقيقة حتى نص ساعة، يعني تحكم روحها. Voilà ودروك نجيب ال chalumeau ونحاول نقلع هذاك ال cerceau بهاد الطريقة، يطير facilement. هاي ليكم. Voilà ودروك راح نزينها بشوية fraise من الفوق، ندير شوية شونتيي، يعني التزيين يبقى اختياري. درت هاد العبسات، بقالي تاني من ال fraise اللي كنت طيبته déjà، راح نزين به في الوسط. Voilà نجيب تاني fraise اللي كنت déjà قطعته، نزينه بهاد الطريقة، قطعته بالطول. ونجيب nappage او la gelée وندهن به ال fraise تاعنا هكا باه ما يدبش ولا يعني يبقى كيما راه. ودروك راح نخدمو les verrines، نجيب les verrines تاعنا ونجيب تاني الجينواز اللي كنت فتتها معكم، نعمر بها الكؤوس بهذه الطريقة ونشربها مليح. شوفوا معايا انا هي بالطاوه وليت نشرب يا جماعة، نتوما تنجموا غير بالمغرف وتشربوها. Voilà من بعد نحاول يعني الطبقة تكون كامل مسطحة بالمغرف. هاي ليكم كيما راكم تشوفوا. وندير ال fraise بهذه الطريقة، يعني كيما درت في ال cerceau نفس الطريقة. شوفوا معايا. وندير crème diplomate بهذه الطريقة. هاي ليكم. وكان عندي شوية super crème fraise راح نزين بها، je pense تاع cerise هذا جماعة، يعني même goût. زينت بها على جال يعني ال fraise احمر و super crème cerise احمر، بصح عادي goût واحد، وجات بزاف بنينه. تنجمو ديرو كاوكاو مدير super crème، يبقى لكم الاختيار. Voilà ودروك نزينها ب super crème بهاد الطريقة. صدقوني جاو بزاف بنان. Voilà انا كان عندي super crème بغيت نزيد عليها ونروح نشري تاني تاع fraise، alors هو ودرتو déjà هذا غير للدار، ماشي يعني ضياف ولا جايين، عادي سلكوها وصاي. ودروك راح نزين بشوية crème diplomate من الفوق، درت شوية تاني super crème ودرت تاني لوز effilé. هاي ليكم الوصفة في النهاية، تكون عجبتكم ان شاء الله. يعني بنا بلا ما نحكي لكم ما شاء الله. Alors نتمنى تجربوها. اذا جربتوا الطريقة ما تنساوش تخلوا لي j'aime، abonnez، بارطاجوا لي هذا الفيديو مع الاحباب، وقولوا لي رايكم في التعليقات، وما تنساوش دعموني. واي وصفه راهي في خاطركم قولوا لي بارطاجيها معكم هكا باش تجربوها. شوفوا معايا كيفاش جات مشربه ما شاء الله وبزاف بنينه. نتلاقاو في ساعة الخير. سلام.